سلامة. هو عنده برد، روح قلب عنده برد يا شباب، عيب عيب، سيبوه طيب، ما حد يقوله الحين. ايوه والله الجو نار، انا لو مش خايف على شعري ده انا كنت قلعت الطرح وقعدت معاكم بشعري، بس شعري لا لا. حجاب؟ ايوه، ما طلعش بشعري، انا مش محجبه يا قلبي، انا بلبس ضيق جدا وبطلع كده وبخرج كله. شعري لا، انت ساكنه فين في مصر؟ ليه تيجي تقعدوا معايا؟ انا بصراحه ما برضاش اقول على مكاني، خلينا نشوف وبعد ما تشوف. الشعر حرام؟ طب انا مطلعه نص. طلع نص نص شعر بره يعني، عادي بالنسبه لي لو انا حابه. ابعت لي، والله ما حد بعت لي حاجه النهارده، ابعت لي الهدف كله كتير عليك ده، والله ما حاجه ده. ابعت نص، ابعت اربعه بس وسيب الخمس. بصراحه نفسي انت تحقق لي الهدف، تبقى صورتك محطوطه عليه بالظبط. تقول ايه دي؟ مش باروكة؟ لا باروكة ده شعري. انا تعبت منهم بصراحة. شعري طبيعي، خليهم يا قلبي، هما نسوان متغاظة مني. الباروكة، عارفة الشعر الصغير؟ بصي ده شعر الزقنط بتاع شعر الباروكة، ما فيش شعر هنا يا، وفرق هنا الباروكة لزق من قدام، تمام؟ انت عارفين الكفت اللي في الدنيا ومش لاقين تطلعوا حاجة في سوزي، مرة شعرك، مرة خدودك، مرة شفايفك، مرة ده مش عينك يا سو، ده حتى عيني يا اخويا طلعوا فيها ان انا حاطة ناس، حتى حشوة. بقول لك يا بنتي انت وهي يا مرة، انت فككوا مني اني مش هتعرفوا تطلعي فيا قد كده. تيجي نقسم القمر، انا نص وانت نص، تيجي نقسم على الشجر، عارف ما هو؟ انا مش عارف، شفايفي فيها ايه؟ اخرى روج. مش لاقيني يطلعوا في حاجة يعني، انتوا قولوا حاجة، الناس ديت مش هبلة، ده دولت عارفين الكف اللي في الدنيا كله، حتى اللي بيدعموا ولا الفنزان، انتوا بقى ناس تالتة متغاظة مني. طب انا هعمل ايه؟ طيب هقول يا ربي انت اديتني شعري ليه؟ قول يا ربي انت اديتني بياض ليه؟ قول يا ربي انت اديتني جمال ليه؟ قول يا ربي انت اديتني ليه؟ يعني انا اقول لربنا ايه؟ طيب انا مش عارفه اقول له، اقول يا ربي انت اديتني جمال ليه؟ روح